السلام عليكم. في هذا الفيديو نخدموا واحد ليكزارسيس في الكتروستاتيك. في هذا ليكزارسيس عندنا 4 charges ponctuelles sont maintenues au sommet ABCD d'un carré de côté A et de centre O. Première charge اللي هي la charge qui est située في البوان A ديال لو كاري. Deuxième charge اللي هي كي B située في البوان B ديال لو كاري. Troisième charge اللي هي كي C و quatrième charge اللي هي كي D. في البروميير كيسيون قالك déterminer le champ électrique au point D. من بعد on déduire la force électrostatique exercée sur qui D. Deuxième question, trouver le champ électrique créé par l'ensemble des charges électriques au centre O des carrés. Double première question, déterminer le champ électrique au point D. On déduire la force électrostatique exercée sur D. D'abord, on le champ électrique في le point D. كنعرفوا بأن أي charge quelle que soit la nature ديالها soit positive soit négative إلا كتكري واحد لو champ électrique في l'espace. بالنسبة لي charge positive كيكري واحد لو champ électrique من la charge vers l'extérieur وبالنسبة لي charge négative كيكري واحد لو champ électrique من l'extérieur vers la charge. بالنسبة لهاد لي charge اللي عندنا في l'exercice البروميير charge اللي هي كي A اللي هي واحد لا charge اللي هي positive غادي تكري واحد لو champ من la charge vers l'extérieur. بالنسبة لكي B اللي هي واحد لا charge négative غادي تكري واحد لو champ من l'extérieur vers la charge. كي سي حشيه واحد لا شارج لي نيجاتيف غادي تكري واحد لو شون من ليكستيريور فيغ لا شارج وبالنسبه لكي دي اللي واحد لا شارج بوزيتيف غادي تكري واحد لو شون من لا شارج فيغ ليكستيريور. قلنا بان اي شارج بارمي لي هاد لي شارج هادو الا هو كتكري واحد لو شون الكتريك في ليسباس. الا خدينا مثلا هاد لا شارج كي ا غادي تكري لي واحد لو شون الكتريك في ليسباس كامل. الا خديت اي بوين في ليسباس كيمكن لي نحسب لو شون في هذيك البوين من بين هذوك لي بوين ديسباس كاين البوين دي. دونك في البوين دي عندي واحد لو شون اللي غادي تكري لا شارج كي ا وعندي واحد لو شون ثاني اللي غادي تكري لا شارج كي بي وعندي واحد لو شون اللي غادي تكري لا شارج كي سي. الا بغينا نحسبوا لو شون الكتروستاتيك في هذا البوين دي غنخدموا البرانسيپ دو سوبربوزيسيون. دونك لو شون توتال في البوين دي ايغال هو لو شون كريي بار كي ا في البوين دي بلس لو شون كريي بار لا شارج كي بي في البوين دي بلس لو شون كريي بار لا شارج كي سي في البوين دي. دابا نغومبلاسيو لي شون بار ليكسبرسيون ديالهم. بالنسبه لو شون الكتريك créé par la charge qui a le point D égale à la charge qui a c'est 4 pi epsilon r a carré fois le vecteur unitaire et AD. بالنسبه لكي A اللي هي la charge ديال كي A égale à Q. بالنسبه للفيكتور unitaire et AD فيكتور unitaire et AD الا خديت الروبير ديالي او اكس y شنو كنشوف الفيكتور unitaire غادي من A vers D يعني العكس ديال او y. الا بغينا نديرو لو بريزونطاسيون ديالو هنا في الروبير ديالنا غادي يكون هنا العكس ديال او y. بالنسبه لهاد ار ا اللي هي لا ديستانس بين البوان ا والبوان دي اللي ايغال بوشي ا اللي هي لو كوتي ديال لو كاري. دابا نغومبلاسيو كي ا بار كي نغومبلاسيو اي ا دي بار موان جي حيت غادي العكس ديال ايغراك دونك ايغال موان جي و ار ا نغومبلاسيها بار ا. دابا نحسبوا لو شون الكتريك كريي بار لا شارج كي سي في البوان دي من بعد نحسبوا لو شون الكتريك كريي بار لا شارج كي بي في البوان دي. Le champ électrique créé par la charge qui c'est le point D égale à la charge qui c'est sur 4 pi epsilon RC carré fois ECD qui c'est égal à quoi qui c'est égal à moins 2Q. ECD ou le vecteur unitaire les radis le point C vers le point D. Et là بغينا نديرو البريزونطاسيون ديالو غادي العكس ديال او اكس غادي يكون هنا غادي العكس ديال او اكس يعني غادي مع موان U و RC اللي هي لا ديستانس بين C و D اللي هي بوشي A. D'abord, on remplace au qui c'est par moins 2Q. On remplace au ECD par moins U. Regardez, je me suis le moins mal moins. Regardez, je prends 2Q U sur 4P epsilon A carré. D'abord, le champ électrique créé par la charge qui B fait le point D égale à qui B sur 4P epsilon fois RB carré fois UBD. QB égale à quoi QB égale à moins Q. Le vecteur unitaire est BD. Regardez, le point B vers le point D. Et là, بغينا نديرو بريزونطاسيون ديالو في الروبير ديالنا غادي يكون بحال هكا. دابا الا بغينا نديرو بروجيكسيون ديال هاد الفيكتور اي بي دي في لا باز اي جي. الا بغينا نديرو بروجيكسيون على هاد الفيكتور هذا اللي هو فيكتور يونيتير اي غادي يكون هو الكوسينيس ديال بي سير 2 بلس بي سير 4 فوا اي اللي ايغال كوا ايغال هي موان سينيس دو بي سير 4 فوا اي. ولا بغينا نديرو البروجيكسيون على جي نديرو البروجيكسيون هنا نديرو نيشان على موان جي ايغال كوا égale à le cosinus de P sur 4 fois moins G, lié à moins le cosinus de P sur 4 fois G. Égale à quoi EBD égale à moins racine de 2 sur 2 fois E plus moins racine de 2 sur 2 fois G. D'abord, بالنسبة la distance RB. باش نحسبوا هاد la distance RB اللي هي la distance بين B و D ناخدو التريونغل هذا اللي هو BDC.
باش نحسبوا هاد لا ديستونس ار بي غنخدموا بيتاغور، يعني ار بي كاري ايكال ا كاري بلس ا كاري ايكال 2 ا كاري. دابا نغومبلاسيو ار بي كاري بار 2 ا كاري، ونغومبلاسيو la charge qui est B par moins K, on remplace E BD par l'expression de. Donc le champ créé par la charge qui est B في le point D égale à IQ sur 4P epsilon 2A carré. 2A carré ديال RB carré. حيت لقينا هي 2A carré. هنا racine de 2 sur 2 E plus racine de 2 sur 2 fois G. فين مشات الموان ديال الفيكتور unitaire فاكتوريزينا بها ومشات مع هاد الموان ديال لا شارج حيت كي بي ايكالا موان كي مشات هاد الموان مع هاد الموان اللي كاين هنا. دونك لو شون ايكالا كوا ايكالا يو كي سير 4 بي ابسيلون ا كاري، غير هاد دو هذا دخلنا لداخل ولاتنا غاسين دو 2 سير 4 اي بلس غاسين دو 2 سير 4 فوا جي. لقينا بان لو شون كريي بار كي ا في البوان دي ايكالا موان كي سير 4 بي ابسيلون ا كاري فوا جي، ولو شون كريي بار كي بي في البوان دي ايكالا كي سير 4 بي ابسيلون ا carré fois racine de 2 sur 4 et plus racine de 2 sur 4 fois g, ou le champ créé par la charge qui c'est le point D égale à 2 qui sur 4 pi epsilon a carré fois e. On a bien le champ total في le point D ou la somme des champs d'après le principe de superposition. D'abord on remplace le champ par l'expression de l'homme. On va remplacer par l'expression de l'homme en factorisé par q sur 4 pi epsilon a carré. Je n'aurai pas les nains, on va les nains moins g. On a racine de 2 sur 4 et plus racine de 2 sur 4 fois g. On a 2e. D'abord نجمعوا les termes اللي فيهم e مع les termes اللي فيهم g. Finalement غادي نلقاو بان l'expression ديال le champ في le point D égale à q sur 4 pi epsilon a carré. Racine de 2 sur 4 plus 2 fois e plus racine de 2 sur 4 moins 1 fois g. دابا حسبنا le champ électrique في le point D. دابا نخدموا deuxième question اللي on déduire la force électrostatique exercée sur كي دي. بغينا نحسبوا لا فورس الكتروستاتيك اكزيرسي على هاد لا شارج كي دي. كنا شفنا في الكور بان الا كانوا عندي دو شارج حطيناهم حدا بعضياتهم كيلكو سوا لا ناتير ديالهم دابري لوا دو كولوم الا وكتوقع بيناتهم واحد لا فورس الكتروستاتيك. بالنسبه الا كانوا عندي دو شارج دو ميم سين كيتباعدوا، الا كانوا دو شارج دو سين اوبوزي كيتقاربوا. هنا في ليكزارسيس ديالنا بغينا نحسبوا لا فورس الكتروستاتيك اكزيرسي على هاد لا شارج كي دي. بما ان حدا هاد لي شارج هادو دونك هاد لا شارج كي ا ولا شارج كي بي ولا شارج كي سي غادي ابليكيو على لا شارج كي دي واحد لا فورس الكتروستاتيك. بالنسبه لكي ا كي ا اللي واحد لا شارج بوزيتيف وكي دي لا شارج بوزيتيف دونك غادي ابليكي على واحد لا فورس الكتروستاتيك اللي غادي تكون بحال هكا كتدفعها حيت دو شارج دو ميم سين. ولكن كي بي اللي واحد لا شارج نيجاتيف دونك غادي تجر عندها لو سونس ديال لا فورس غادي يكون بحال هكا. وبالنسبه لا شارج كي سي اش ابليكي على كي دي واحد لا فورس بما ان نيجاتيف حتى غادي تجر عندها. دونك باش نحسبوا لا فورس électrostatique exercice sur quai de le principe de superposition et de la superposition des forces. Donc la force totale égale à quoi? Égale à la force exercée par qui A sur quai D plus la force exercée par qui B sur quai D plus la force exercée par qui C sur quai D. D'abord بغينا نحسبوا هاد la force l'expression ديال هاد la force كيفاش غنديروا له. الا كانوا عندي دو شارج كي A وكي دي كيلكو سوا نخدمو حنا اون جينيرال. الا كانوا عندي دو شارج وبغيت نحسب انا مثلا لا فورس اللي كتابليكيها كي ا سير كي دي، شنو ندير هي لا شارج كي دي، يعني هي ديك لا شارج اللي كتابليكا عليها لا فورس ملتيبلي فوا لو شون الكتريك ديال لا شارج اللي كتابليكي لا فورس. بحال دابا انا اف كي ا سير كي دي شنو تكون كتساوي؟ غتكون كتساوي كي دي ملتيبلي فوا لو شون الكتريك كريي بار لا شارج كي ا. بالنسبه لا فورس الكتروستاتيك اكزرسي بار كي بي سير كي دي غتكون كتساوي هي لا شارج كي دي ملتيبلي فوا لو شون الكتريك ديال كي بي. وبالنسبه لا فورس الكتروستاتيك اللي كتاكزرسيها كي سي سير كي دي غتكون كتساوي هي كي دي ملتيبلي فوا لو شون الكتريك ديال كي سي. دونك اف ايكال كي دي فوا او ا بلس كي دي فوا او بي plus كي دي fois OC. Il a factorisé par كي دي. La force exercée sur كي دي égale à كي دي multiplié fois le champ créé par كي A في le point D plus le champ créé par كي B في le point D plus le champ créé par كي C في le point D. إلا لاحظنا مزيان في هاد l'expression هذا هو لو شون اللي حسبنا في البروميير كيسيون اللي هو لو شون في البوان دي. دونك هذا هو لو شون في البوان دي. دونك لا فورس ايكال كوا؟ ايكال كي دي فوا لو شون في البوان دي. وكي دي ايكال كوا؟ كي دي ايكال 2 كي نرومبلاسيوها par l'expression ديالها. ملي غادي نرومبلاسيو لو شون او دي par l'expression ديالو غادي نلقاو بان لا فورس توتال ايكال 2 كي كاري sur 4 بي epsilon fois a carré racine de 2 sur 4 plus 2 fois e plus racine de 2 sur
4 moins 1 fois G. D'abord, on va deuxième question. Deuxième question, on va trouver le champ électrique créé par l'ensemble des charges électriques au centre des carrés. قلنا بأن أي charge إلا وكتكري واحد لو champ électrique. إلا خدينا أي point من l'espace غادي نلقاو لو champ ديال هاد لي 4 charges. إلا خدينا point particulier اللي هو السونتر ديال لو كاري غادي نلقاو لو champ créé par qui A, le champ créé par qui B, le champ créé par qui C, le champ créé par qui D. Donc باش نحسب انا لو champ في هاد البوان هادي شنو غادي ندير؟ غادي نخدم principe de superposition، ندير superposition ديال le champ. يعني le champ في البوان O égal à le champ créé par la charge qui A في البوان O plus le champ créé par qui B في البوان O plus le champ créé par qui C في البوان O plus le champ créé par qui D في البوان O. D'abord ça remplacer le champ électrique par l'expression ديالهم. بالنسبة le champ électrique créé par la charge qui A في البوان O شنو غيكون كيساوي؟ كيساوي كي A sur 4 pi epsilon dA au carré multiplié fois le vecteur unitaire EAO. Qui A égale à qui vecteur unitaire UAO هو الفيكتور اللي غادي من البوان A vers البوان O نديرو غير البروجيكسيون في لا باز اي جي وغادي نلقاو غادي تبقى لينا غير لا ديستونس بين البوان او والبوان ا. باش نحسبوا هاد لا ديستونس هادي ناخذوا واحد التريونغل، ناخذوا التريونغل بي سي دي. قلنا بان ار بي كاري ايغال ا كاري بلس ا كاري ايغال 2 ا كاري دابري بيثاغور. هاد ار بي هي لا ديستونس بين البوان بي والبوان دي، هي لا ميم ديستونس بين البوان ا والبوان سي. انا شنو خصني لا ديستونس بين البوان ا والبوان او اللي هي لا ديستونس هادي ا او. الا خديت 2 ملتيبلي فوا ا او شنو غادي تعطيني؟ غادي تعطيني هي لا ديستونس بين البوان ا والبوان سي اللي شنو تكون كتساوي هي ار بي، حيت هاد لا ديستونس هادي هي ار بي، هادي هي ار بي. يعني لا ديستونس بين ا و سي هي لا ديستونس بين بي و دي هي ار بي. دونك 2 فوا دي ا او ايغال ار بي ايغال هي racine de 2 فوا ا. دونك لا ديستونس دي ا او ايغال racine de 2 فوا ا سير 2 اللي تكون كتساوي ا سير racine 2. Demain remplacer le DAO par A, c'est racine 2. Donc le champ électrique créé par la charge qui A fait le point O, radiouli qui c'est 2, qui A, IAO, c'est 4 pi epsilon 0 multiplié fois A carré. Et je vais remplacer le DAO par A, c'est racine 2. Je vais A carré, c'est 2, donc 2 va être là le fond. D'abord, on va remplacer qui A par Q. Il a remplacé qui A par Q. L'expression de le champ créé par qui A fait le point O, radiouli qui c'est 2 qui, c'est 4 pi epsilon 0 multiplié fois A carré. فوا اي ا او. دابا بالنسبه لي زوطر شون في لا ديستونس بين مثلا البوان بي والبوان او بين البوان او بوان سي وبين البوان او والبوان دي راه هي لا ميم ديستونس بين او ا ديجا اللي عندنا هي دي ا او. يعني في ليكسبرسيون ديال لي شون بلا ما نولي ندير كي بي مثلا سير 4 بي ابسيلون دي بي او غادي ندير نيشان بحال هكا غادي تولي مثلا غادي تكون عندي او بي في البوان او شنو كتساوي 2 كي بي سير 4 بي ابسيلون 0 ا كاري فوا هذاك الفيكتور انيتير ديال لو شون. بالنسبه لو شون créé par la charge qui B في البوان او شنو يكون كيساوي؟ هو 2 كي بي سير 4 بي ابسيلون ا كاري اي بي او. علاش؟ حيت غومبلاسينا لا ديستونس دي بي او بار ا سي راسين 2. دابا غادي نغومبلاسي كي بي بار موان كي. دونك ليكسبرسيون ديال لو شون créé par la charge qui B في البوان او غادي يولي كيساوي هو موان 2 كي سير 4 بي ابسيلون ا كاري فوا اي بي او. وبالنسبه لو شون créé par la charge qui C في البوان او égal 2 كي سي سير 4 بي ابسيلون A carré fois ICO. غادي نغومبلاسي كي سي بار موان 2 كي. دونك ليكسبرسيون ديالو غادي يولي كيساوي موان 4 كي UCO سير 4 بي ابسيلون A carré. بالنسبه لو شون الكتريك créé par la charge qui D في البوان O égal 2 كي D سير 4 بي ابسيلون A carré fois IDO. غادي نغومبلاسيو كي دي بار 2 كي غادي يولي ليكسبرسيون ديالو هو 4 كي سير 4 بي ابسيلون A carré fois IDO. دابا لقينا لي زيكسبرسيون ديال لو شون في البوان او. دابا شنو غنديرو؟ غنفاكتوريزيو بار 2 كي سير 4 بي ابسيلون ا كاري. شنو غادي يبقى لينا هنا؟ غادي يبقى لينا الفيكتور انيتير اي ا او، هنا موان اي بي او، وهنا موان 2 اي سي او، وهنا 2 اي دي او. دونك هذا هو ليكسبرسيون اللي عندنا دابا. دابا شنو خصنا نديرو البروجيكسيون ديال هاد لي فيكتور انيتير في لا باز اي جي. الا خدينا الغوبير ديالنا اكس ايكغيك هاد فيكتور انيتير اي ا او مناش غادي من البوان ا فيغ البوان او غادي يكون فحال هكا. بالنسبه لاي بي او غادي من البوان بي فيغ البوان او غادي يكون فحال هكا. بالنسبه هاد ناخذو حنا كامل يعني ناخذو 2 اي سي او. 2 اي سي او مناش غادي يكون غادي ها سي فيغ او غادي يكون فحال هكا. 2 اي سي او غادي يولي فحال هكا و 2 اي دي او غادي من البوان دي فيغ او غادي يكون هنا. هذا هو اي دي او.
دابا شنو غنديرو؟ هاد لي فيكتور انيتير غادي نقلبو لهم لو سونس. هاد الفيكتور انيتير اي ا او غادي يولي موان اي او ا، والفيكتور unitaire اي بي او غادي يولي موان اي او بي مع لو سين موان غادي يولي بليس. يعني لو شون كريي في البوان او ايغال 2 كي سير 4 بي ابسيلون ا كاري موان اي او ا بلس اي او بي موان 2 اي سي او بلس 2 اي دي او. دابا شنو غنديرو؟ هنا شنو كان عندي في الاول؟ كان عندي اي ا او، حنا شنو رجعنا اي او ا. شنو غادي يولي؟ غادي مع غادي مع اي سي او. يعني عندي الحق نجمع هاد فيكتور unitaire مع هاد فيكتور unitaire حيت يولي غادي معاه في لو ميم سونس. غادي يولي هنا عندي اي ا او غادي تولي هنا اي او ا. دونك يعني موان اي او ا عندي الحق نجمعها مع موان 2 اي سي او. وحتى هاد الفيكتور unitaire هذا اي دي او مع هاد الفيكتور unitaire هنا في الاول كان اي بي او غادي يولي اي او بي. هما عندي الحق نجمعها. دونك ليكسبرسيون ديال لو شون الكتريك في البوان او غادي يولي كيساوي 2 كي سير 4 بي ابسيلون ا كاري موان 3 اي او ا بلس 3 اي او بي. غنفاكتوريزيو بار 3 غادي يولي ليكسبرسيون هو 6 كي سير 4 بي ابسيلون ا كاري فوا موان اي او ا بلس 3 اي او بي. دابا شنو غنديرو جيست البروجيكسيون ديال هاد لي فيكتور انيتير. يعني ديال الفيكتور انيتير اي او ا هنا في الاول كان عندي ا او غادي هكا، دونك اي او ا غادي يكون هنا، و اي او بي غادي يكون هنا، غادي مع اي دي او. بالنسبه للبروجيكسيون ديال اي او ا غادي الا بغينا نديرو بروجيكسيون على اي شنو غادي يكون كيساوي الكوسينيس ديال بي سير 2 بلس بي سير 4 اللي هي موان سينيس دو بي سير 4 فوا اي بلس البروجيكسيون على هاد فيكتور جي بلس كوسينيس دو بي سير 4 فوا جي ايغال موان راسين دو 2 سير 2 فوا اي بلس راسين دو 2 سير 2 فوا جي. دابا بالنسبه للبروجيكسيون ديال الفيكتور unitaire اي او بي، اي او بي غادي مع اي دي او. يعني غير ندير البروجيكسيون ديال اي دي او راه فحال اللي درت البروجيكسيون ديال اي او بي. حتى في الاول هنا ديال اي او ا راه فحال اللي درنا البروجيكسيون ديال اي سي او، هادشي يكون غادي معاه. دونك البروجيكسيون ديال اي او بي شنو يكون كيساوي الكوسينيس ديال بي سير 4 فوا اي بلس سينيس ديال بي سير 4 فوا جي اللي يكون كيساوي بلس راسين 2 سير 2 فوا اي بلس راسين 2 سير 2 فوا جي. دونك هنا اي او بي موان اي او ا، اي او بي موان اي او ا الا درت سوستراكسيون بيناتهم شنو غادي يبقى ليا؟ ايوا راسين 2 فوا اي، حيت غادي تمشي هاد راسين 2 سير 2 مع هاد راسين 2 سير 2 اللي كاين اللي في الجي، وهنا غادي تولي راسين 2 سير 2 موان مع موان هي بليس راسين 2 سير 2 اللي هي راسين 2 فوا اي. لقينا بان ليكسبرسيون ديال اي او بي موان اي او ا ايغال راسين 2 فوا اي. دابا نغومبلاسيو هنا. Donc l'expression de le champ électrique le point O égale 6 racine 2 fois qui sur 4 pi epsilon a carré fois I.